أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فائدة النهاردة بإذن الله تعالى سأل عنها الكثير من الأمهات لأولادهم، وهي أيضا نافعة لكبار السن اللي بيعانوا من ضعف الذاكرة وسرعة النسيان وقلة التركيز. مع العلم ان الكثير من الشباب في سن العشرينات بيشتكوا من نفس اعراض كثرة النسيان، فمن الواضح انها لم تعد مقصورة على سن معين، وهي باذن الله نافعة كثيرا في حالات التأخر. فأدعو الله سبحانه وتعالى ان يجعلها سببا وشفاء وبركة لكل من صلى على محمد وآل محمد الطاهرين. والفائدة بإذن الله تعالى هي لتنمية الذكاء وتقوية الذاكرة وسرعة الحفظ باستخدام الآيات القرآنية المباركة، فهي من الطرق القوية التي ورثناها عن مشايخنا. وبإذن الله هنبدأ شرح الطريقة، وهي بإحضار ورقة بيضاء، وهنكتب فيها هذه الآيات المباركة بالمدد الطاهر، ونضع الورقة في مقدار 2 لتر من الماء، ونتركها حتى تنحل الكتابة في هذا الماء، ثم يقرأ عليها سورة ياسين المباركة، ويشرب منها كوب يوميا لمدة 7 أيام. والذي لا يملك المدد الطاهر للكتابة فبإمكانه قراءة الآيات المباركة على الماء لمدة 7 أيام قراءة وشرب. ولنستعرض سويا هذه الآيات المباركة، ونبدأ أولا ببسم الله الرحمن الرحيم. ومن سورة البقرة المباركة سنأخذ أول 5 آيات. وخاصية هذه الآيات المباركات إنها تزيد في الحفظ وتقوي اليقين ويثبت بها العلم وتعين على الحفظ والمعرفة. ومن كتبها بالمدد الطاهر ومحاها بماء عذب، وكانت أول ما يدخل البطن بدون طعام لمدة 3 أيام، فإنه ينال ما ذكرناه ببركة هذه الآيات المباركات. ثم نأخذ خواتم سورة الشورى المباركة، الآيتين 52 و 53 من سورة الشورى المباركة. وهذه الآيات من خواصها لحفظ العلم وزوال النسيان والتنبيه من الغفلة، وهي نافعة لمن أراد قيام الليل يكتبها ويشرب من مائها، ويفعل ذلك كل يوم لمدة 7 أيام، فإنه يورث الحفظ وحسن اليقين بإذن الله تعالى. الآن ننتقل إلى سورة النجم المباركة، ونأخذ منها أول 18 آية، وسوف نذكر كل الآيات بالترتيب في الوصف بإذن الله تعالى. وخاصية هذه الآيات المباركة من سورة النجم الشريفة، هذه الآيات تصفي الذهن وتزكي العقل وتزيل النسيان وتعين على حفظ القرآن والعلم وتذهب بالوساوس. من كتبها وشرب من مائها 7 أيام متواليات على الريق بلغ من ذلك ما يريد بإذن الله تعالى. ثم نأخذ الآية 21 من سورة يوسف المباركة، وهي نافعة جدا للحفظ والنسيان وقيام الليل. ثم نأخذ هذه الآيات المتفرقات المعروفة بآيات الفهم. وهذه هي الآيات الخاصة بالرؤيا المباركة، ولكن سأزيد عليهم فائدتين مباركتين بإذن الله. وهي الفائدة الأولى الآية رقم 171 من سورة الأعراف. وخاصية هذه الآية المباركة: إذا كتبت هذه الآية المباركة لمن يريد الفهم وحفظ القرآن والعلم وقلة النسيان في كتاب الذي يدرسه أو مصحفه الذي يحفظ منه، فإن الله يوفقه للفهم والحفظ وقلة النسيان بإذن الله تعالى.
وهكذا وجدنا هذه الآية المباركة مكتوبة في العديد من مجلدات الكتب التي كان يدرسونها المشايخ. الآن نذهب إلى فائدة أخرى، وهي الآية الأولى من سورة إبراهيم المباركة، وهي خاصة بالمعلمين والمدرسين ومحفظين القرآن. فمن قرأها على قليل من الماء ورش بها المكان الذي يتعلم فيه التلاميذ، فإن المعلم يهاب ويطاع من تلاميذه، ويكون ذلك في صالحهم ورشدهم. وستجدون جميع الآيات المباركات الخاصة بعلاج النسيان وقلة الحفظ والذكاء ستجدوها موجودة بالوصف، وما عليك إلا كتابتها بالمدد الطاهر في ورقة بيضاء، ثم تضع الورقة في مقدار 2 لتر من الماء وتتركها حتى تنحل الكتابة في الماء، ثم تقرأ على هذا الماء سورة ياسين المباركة مرة واحدة، وتحفظ هذا الماء وتتناول منه مقدار كوب يوميا قبل الإفطار، وتستمر على ذلك لمدة 7 أيام متواصلة، فهي علاج فعال ونافع للكبار والصغار لتنمية الذكاء وتقوية الذاكرة وسرعة الحفظ بإذن الله تعالى وبركة آياته. ولمن لا يملك مدد روحاني فعليه بقراءة الآيات وسورة ياسين المباركة على الماء، والقراءة والشرب يكون بشكل يومي لمدة 7 أيام. وأخيرا تقبلوا هذه الفائدة من أخوكم وأقلكم علما وأدبا، واسأل الله العظيم لكم بالتوفيق والرشاد ببركة سيد الأحباب محمد وآله الأطهار الأخيار، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن وإياكم شركاء في نشر الخير. فعلوا الجرس وشاركوا واشتركوا وعلقوا على هذا الفيديو وغيره من إنتاجنا.